واه ميمتي روحي نحكي لك. علمتهم ياكلوا الفرماج وما عرفولاش، ولاو ياكلوه بكشوره. علمتهم ياكلوا بالفرشيطه، نساو الفرشيطه ونساو الخبز ولاو يهمروا بيديهم. شتا نقول لك ميمتي، بدلونا بالدجاج المريش، بصح الدنيا مازالت تتمشى، هذه هي سنة الحياة. بعد ما كلينا وشربنا وضحكنا وكلينا وخوينا الطباسه كامل كيما راكم تشوفوا، غادي تشوفوا attention العام الماجي وتخليو العظم فيه المخ. تبعوني كيما هكا، تقبضوه تنفضوه تاكلوا المخ اللي فيه عادة وتطلقوه يمشي la poubelle. كيما هكا فوت عيد المرأة انا وعائلتي على ما خوينا الطباسه كيما راكم تشوفوا، كلينا كل شيء الحمد لله، ضحكنا لعبنا. ما تضحكوش عليا، انا نبغي ندير ديك اللمسة تاعي تاع الضحك واللعب. ما تخليوش فرصة تفوتكم وقت المناسبات نتوما وعائلتكم، ما تخلوهاش تفوتكم حبابي وحباباتي، وتبقاو على خير. شيماء لهيه نصيفطوا لها نصوروا ونصيفطوا لها وعرايساتي الله يعمر عليهم باش يقبضوا رجالهم ويقبضوا لها ويرتبوا. ناكل نبغي ناكل الدراجي تاع حفايضات وحفايض. ان شاء الله كان نتمنى يا ربي يطول لي العمر ان شاء الله ربي.